شفت السلة مليانة، هذا الحاجات وهذا الحاجات يجونا، وهذا أنا، هذا بيت طياني. وطبعا الحين جينا الى احلى فقره بالعيد اللي هي عندي تجهيز العيديات. طبعا اول مرة الصراحة اطلب من شي ان عيديات يعني كاملة، دائما احب اروح الصراحة اروح اشتريهم، احس يعني كذا المتعة يعني وانا اخذها واختارها. طبعا هالمرة مثل ما قلت لكم طلبتها من شي ان، وراح اوريكم ايش طلبت. وطبعا راح اقول لكم شيء بعد، طلبت كل شيء وردي، ما ادري كذا فجاة حبيت اللون الوردي، احس الهبة هو الحين ما ادري، فطلبت كل شيء وردي. طبعا راح احط كل شيء هنا، راح اوريكم. wow، طبعا مثل ما قلت لكم اغلب الاشياء اللي طلبتها الصراحة وردية. راح اشرح لكم الحين، اوريكم. اول شيء طلبت هذه البوكسات مثل ما انتم شايفين، اخذت لهم هذه البوكسات. طبعا اخذت هذول الكبار، اخذت لهم يعني هالبوكسات، والاصغار اخذت لهم هنا عندي هذه الاكياس اخذتها لهم، وهذه بعد اكياس. وهنا بعد طلبت هذه، مرة جت صغيرة صح، توقعتها مرة أكبر، بس مرة جت صغيرة، مرة انصدمت الصراحة بحجمها. شوفوها، راح أسويها الحين وأوريكم كيف راح يكون شكلها. طبعا هذه العلب اللي اخترت صراحة توقعتهم أكبر، بس هذه مثل ما توقعتها الصراحة حلو مقاسها جتني، والصراحة مرة كنت منصدمة من هذا الحجم، يعني مثل ما انتم شايفين مرة صغيرة، مرة كنت توقعتها أكبر، وتوقعت ال quality حقها مرة good يعني، بس الصراحة ما أدري أحس نص نص، ما عجبتني مرة. وهنا عندنا هذه الأكياس مثل ما أنتم شايفين وردية، وهاي توقعت لونها بعد وردي بس طلعت لي زي كذا البطيخي، بس والله أكثر شيء عجبتني هذه. طلبت لهم هذه الأساور، مرة الصراحة حسيتها حقت صيف ومرة حلوة، فأخذت لهم هذه. وأخذت نوع ثاني بعد هذه، يعني هذه حق البنات شوي كبار، أخذت لهم هذه الأساور مرة حلوة. واخذت لهم بعد مرة هذا اللي حبيته، حسيته مرة cute، اللي هو مبرد حق اظافر، اخذت لهم كذا على شكل ايس كريم، حسيته مرة حلو يعني حق اشكال الصيف كذا. فاوريكم شكله كيف، شفتوا مرة تيجي صراحة كمية كبيرة، صراحة حلو مرة، توقعته اصغر واضعف بس طلع حلو مرة cute، مبرد حق الاظافر، شوفوا كيف والله مرة جميل الصراحة. هذه بعد اخذتها للبنات الكبار اللي هي ميداليات، راح اطبع هنا عليها اساميهم او الحروف حقتهم، راح اوريكم ان شاء الله اذا سويتها. حسيتها كذا حلوة بعد. وهنا طلبت هذه عشان الاكياس، عشان احط لهم فيها داخل الاساور. خليني اوريكم اياها كيف شكلها راح يكون. طبعا انا راح اصور بيد وافتح بيد، ال stand حقي الصراحة ما ادري وين حطيته حق الجوال، بس ما في مشكلة، دقيقة بس افتحها وارجع لكم. ايوه نشوف مرة حلو. هنا راح احط الاساور داخل، شوفوا مرة حلو شكلها الصراحة. اخذت لهم حلق، خليني اوريكم اياه على شكل فراشات، مرة حلو من بعد. واخذت معاها، راح اوريكم هذه عشان احط فيها الحلق، عشان احطها داخل العلبة. وبعد ايش اخذت؟ اخذت لهم هذه مشابيك حق شعر، مرة الصراحة حلوة cute، فأخذتها لهم. الصراحة صغيرة بس حلوة مرة، هذه حق الحواجب، مرة حلوين حقين البنات الكبار، أخذتها لهم مرة حلوة. وبعد إيش أخذت هنا؟ أخذت لهم شرابات، مرة متحمسة لها الصراحة، مرة حلوة مرة حلوة، فأخذت بعد نفس الألوان، وردية، أخذت بيج، بس افتحها لكم عشان اوريكم. طبعا مرة احب الشرابات حقت شي ان، مرة الصراحة جميلة، ال quality حقها مرة good الصراحة مرة. ايوه شوفوا ما شاء الله الشرابات مرة جميلة، مرة شوفوا الله على كلهم على شكل strawberry، هذه مرة cute، حبيت مرة حلوة. واخذت بعد كذا اشكال الصراحة، اخذت مرة كثير على عدد البنات، يعني هذا الشكل بعد الله مرة حلو، راح اوريكم اياه. وهذا مرة حق البنات الصغار، مرة حلوين ما شاء الله. مرة يعجبني الصراحة خامة الشرابات حقت شي ان، مرة حلوة. هذه اخذتها للبنات الكبار، like it الصراحة مرة good. وهنا عندنا اخذتها اللي هي ايش؟ اكشط وضح، اللي راح احط العادية، وراح احطها يعني اسوي كذا كذا فعالية، وراح احط مثلا مبلغ وهم راح يحطونه ويقشطون ويشوفون كل واحد ايش المبلغ اللي ذا. ممكن اخليها صراحة للاولاد، ما ادري، انا الصراحة تعرفون مرة جو البنات ما اخذت للاولاد شيء الى الان. ممكن اصور لهم هذه الفكرة، وراح اصور لكم ان شاء الله يومها الفعالية حقتها واجواءها، احس مرة حلوة. هذا آخر شي أخذت لهم هذا القلوب، راح أحطها على ال box. بس والله هذه طبعا باقي بعد أشياء أخذها لهم، راح أوريكم إن شاء الله ال box كامل حق العيد. اكتبوا لي تحت بال comment ايش رايكم، ايش أعجبكم يعني حق العيد، وايش اعطوني افكار زيادة ممكن احطها. بس لازم تكون ابشرهم شوكولاتات، والشوكولاتة راح اخذها لون وردي. وبس والله الحين سويت لكم box على السريع، راح اوريكم ايش داخله. طبعا ناقصه شوكولاته، ناقصه يعني بعض الاشياء، بس بوريكم الاشياء اللي طلبتها من شي ان. راح اوريكم طبعا كذا شكل ال box راح يكون من داخل مثل ما شفتوا، مرة cute وحلو. عندنا اول شيء هنا شوفوا هذه الاسواره كذا حطيتها، اخذت ال sticker هذا حطيته انا. وعندنا بعد هنا حطيت المبرد مع حق الحواجب، شوف شلون حطيته. وهنا عندنا الشرابات حطيتها بال box. وعندنا هنا الميدالية، وعندنا بعد تراكي حطيتها كذا، شوفوا مرة cute صغيرة، يا الله مرة cute حلوة الصراحة. وآخر شي عندنا هذا البشبك. بس والله هذا ال box اللي بالأغراض اللي أخذتها اليوم بالطلبية، نرتبها من جديد ونحطها. وبس والله اكتبوا لي ايش رايكم بالتنسيق حق العيد للعداية، وعطوني افكار ايش احط لهم شوكولاتة لونها وردية بال box. اوريكم هذه كنت ماخذتها الصراحة لهم من قبل، فبحطها لهم بعد مع التوزيعات. مرة حلوين الصراحة، صغار مرة حلوة. طبعا اليوم جيت انا ومناني، شوفيني مناني شو بنشتري؟ نشتري حلويات العيد. خذي عربة، خذي عربة، تعالي هنا ناخذ عربة مناني. يا رب الفرحة، شوفوا بس. كنت وعدتها اني اخذها معاي نشتري حلويات العيد، فاليوم جبتها معاي. يلا نبي شوكولاتات لونها pink، يلا دوري لي شوكولاتة لونها pink. يلا تعرفين لون ال pink؟ لا نبي لونها pink، لون وردي. اوه شوف هذا مرة الصراحة عليه هبة. اي نبي شيء لونه وردي عشان نحطه ببوكسات توزيعات العيد، مرة حلو راح اجربه. ايش؟ يلا هذا ايش؟ هذا لون، هذا اصفر، وهذا نبي لون pink. ايه يلا هذا لون pink. ايه بس وين؟ لا بس هذا بسكويت، احنا نبغى شوكولاتة. يلا مشي ندور، تعالي. ايه صادقة، هذا اوريو بطعم الفراولة اتوقع. تبينه؟ يلا خذي حطي. طبعا شوفوا معاه فلوسها، بشر عليه بكافي بعد. هذا حلو. okay باخذ لهم هذا. طبعا هذا على اختيار شو اسمه مناني لكم. يلا حطي، ما ادري حشوف الهبة فقلت اخذه لهم. يلا مشينا. طبعا يا جماعة تقول تبي تاخذه كله، اقنعتها يعني تاخذ واحدة والباقي نخشها للعيد. ايش هذه؟ لا والله ما اعرفها، علمني. هذه حلاوة ولا نحطها في فمنا؟ حلاوة نحطها في فمنا، شوفها. شوف اوه مرة يابس. واحد على قلب، واحد على قلب، واحد على قلب، وهذا على قلب، وهذا معلقة. يعني بنشتري ناخذه. okay دام على قلب احنا نحب القلوب ناخذه. شوف هذا شكله بعد حلو، اشوفه. هذا كذا. هذا مرة حلوين، بس ما ادري عن طعمه. ايش رايك انت طعمه؟ تحسينه حلو ولا لا؟ احسه حلو. تحسينه حلو؟ ايه. okay. طبعا هذا ها ايش قلتي اخر شيء، ناخذه ولا نراجعه؟ اخر شيء نراجعه. ليه؟ مو حلو. okay طبعا. انا جربت. يعني من ساعة أنا أحاول فيها، فجأة شافت شعر البنات قالت بتاخذ شعر البنات وترجع ذا. أنا الصراحة أحس هذه الأشياء يعني مو كلها مرة الصراحة تجي لذيذة، يعني شكلها شكل بس. طبعا احنا ندور شوكولاتة لأنها pink يا عندي هذه بقالة. ايش؟ عندي هذه بقالة عمي. بس لا ما رحت لها. شوفي هذا أحس مرة حلو، هذا ايش رايك ناخذه؟ أحس مرة حلو ولونه pink، والله حلو هذا يا بنتي، والله حلو قسم بالله، يعني مرة ذكريات الطفولة. راح أخذ منه هذا، راح أخذ منه هذا توزيعات العيد، مرة حلو. لا هذا مو حلو والله أنا باخذه يعني. خذه بحالك. أخذه حقي لحالي؟ okay. طب أنتي إيش أخذتي؟ هذا. okay. طبعا راح ناخذ، ما أدري صراحة كم، بس شوف هذا 4، ناخذ كمية منه. كم؟ يكفي. يكفي؟ يعني اخذنا تقريبا 24 وحدة، ايش رايك؟ كم؟ 1 2 1 2 3 4 4. اي خلاص 4 يكفي. 4 يكفي خلاص. okay ابشري. خذي بحالك كله هذا حقي كله حبة ولا حقي. تعالي نشوف هنا، تعالي. ايش؟ دقيقة. اوه شوفي هذا، ايش رايك بهذا؟ هذا ايش رايك؟ مرة حلو. هذا ناخذ حق العيد، ايش رايك؟ لا اسوس من هنا مسقوق. okay ناخذ واحد ثاني. دقيقة نطلع واحد ثاني. لا ناخذ هذا الصغير احسن عشان يدخل العلبة، لان هذا مرة كبير ما يدخل. طيب ما يدخل بالعلبة. ها ما دخل. خلاص؟ خلاص. يلا. كوكيز لونه pink؟ إذا حصلتي لون pink ناخذه، يلا. ايش؟ ما يمديني اطوله. ما يمديك؟ ما نبي هذا، تعالي. وش نشتري؟ ما ادري ناخذ شيبس، ايش رايك؟ لقيت كوكيز. وين؟ لقيتي كوكيز لونه pink؟ اي بس هذا ما يجي بالحبة، هذا يعني كبير مرة على الكيس، نبي شيء صغير. ايش هذا؟ okay خذي بس انت يلا. شوف هذا احسه حلو مرة، pink، ايش رايك؟ ناخذه؟ بتاخذينه عشاني، okay طيب. يا ربي. طبعا هذا حسيته مرة شكله غريب، بسكوت بطعم الفراولة اتوقع. اعطيني زي خلاص. لا بس واحد يكفي، ما ناخذ واحد يكفي. انت عليك. لا انا بس اشوف، لان انت اخذتي هذا من يدي حطيته بالسلة، فبقى اشوف ايش هو. هذا نجربه ونقول لكم. انا بدفي على دي. يلا دفيها. طيب يلا شوي شوي يلا. طيب انا بدفي. okay يلا. انتبهي تعالي كذا. وين هو؟ من هنا من هنا من هنا. من هنا؟ لا من هنا. من هنا؟ اي. يلا هدي هدي حصاص. انا بدفي على دي. تبيني ما عيب عيب. شاطرة انت، كبيرة مرة تعرفين. طب انت ما اخذتي لس ايش؟ بطاطس. مو لازم بطاطس. مو لازم؟ okay براحتك. يلا. طبعا الا هي اللي شو اسمه تلف العربة، اذا ساعدتها تهاوش بعد. يلا من هنا. تعالي هناك ناخذ مكسرات العيد، ايش رايك؟ ايه حقات العيد. لا. ها. مو لازم مكسرات. ليش مو لازم؟ طبعا كل شيء مو لازم، بس الحلويات لازم صح؟ الحلويات لازم، باقي الاشياء مو لازم. طبعا راح اخذ مكسرات العيد. طبعا ما ادري اذا مرة كويس هذا المشروم ولا لا. نعم يا حبيبتي ايش؟ okay ابشري. طبعا ناخذ مكسرات. ننزل هذا الفيديو. ننزل الفيديو هذا، بننزله بالعيد. لا مو بالعيد. ها؟ اليوم ننزله، ما يمدي اليوم. الا يمدينا. يمدينا؟ okay خلاص. يا حصوص، اتمنى في فيديو وياكم، لا تنسون ال like وال share وال subscribe. جديد على جديد، مع السلامة. وين هذا؟ تبينه؟ ايه. خذه يلا. طيب شفتوا هذا؟ هذا في أشياء، وهذا بعد حصوص. أي واحد يشتري حصوصة. لا وبعدين نبي فيديو لكم، لا تنسون ال like وال share و subscribe شرط التنبيه، شكل جديد، مع السلامة. شفتوا السلة مليانة، هذا حاجاتي وهذا حاجاتي، حصوصي وايد وانا يوم ازيد. شفتوا شوية حصوص، شوية مكسرات، وشوية هذا مكسرات، شوية اثنين مكسرات. شفتوا المكسرات؟ حصوص شايتها، شفتوها؟ وبعد هاتنا حقات العيد، واحنا الحين قاعدين نمشي بيجونا. وهذا انا، هذا بيت طيوني. اي واحد تبي؟ هنا في بعد اذا تشوفين. تبين هذا؟ يلا. تبين قرش؟ يلا. ها يلا. عشان تحطينه؟ لفي بعد قوة قوة. أساعدك؟ يا سلام. لا استنوا على طول. شو من اللي يدفع؟ متحمسة تبي تدفع. دينا وين؟ طبعا على اختيارها قالت لي تبي تروح ماك. طبعا اليوم حنا مدلعين مناني صح؟ ايه. نوديها ماك. عشان ايش؟ عشان اختياري. ايش؟ عشان اختياري. صح، تقول رحنا ماك عشان هو اختيارها. ايش تبي نطلب؟ بسم الله. ها؟ انا بحتاج. ايش؟ انا بحتاج. تبين لعبة بنات؟ طبعا راح تلعب. عن اليوم مناني ما ادري وين راحت. شوفون مناني، انا ما اشوفها. يوه من هذه؟ وين؟ سلام سلام سلام، تحية في اسلام. ايوه الو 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 الو. تورينهم ايش شرت من البقالة، تقول توريكم ايش شرت. هذا ايش؟ هذا كوكاكولا. هلا كوكاكولا. ايوه. هذا وش؟ ايش؟ هذا تعرفونه وش؟ شعر البنات هذا. هذا شعر البنات. هذا شعر البنات ثلاثة وثلاث. هذه الحلاوة تجيبون واجد وثلاثة بالأم. بعد ثلاث. هذا ايش هذا؟ وريني. واو. طبعا راح مناني تجرب هذا الشيء، طبعا صح اول مرة اشوفه يعني ما اعرف. هذه احطها بطنس. شلون؟ كذا. ها هذول عيون. هذول عيون. Okay. وهذه كشمير. يلا ارجعي هناك يلا عشان نشوف. يلا يلا. دقيقة أول بابي على العين. لا لا. بسم الله. ها ها حلوة بالعافية. جلي. الله ما أدري الصراحة، مستحيل أجرب هالأشياء. كم تعطينها من 10؟ 10 من 10. عجبتك؟ بالعافية. ايش طلبتي؟ وريهم ايش طلبتي. يا سلام. طبعا انا بس طلبت ال fries. ايوه.